النتيجة اللي راكم تشوفوها بعد عدة محاولات، واللي الحمد لله محترفة فيه. حرفيا عندي أكثر من عامين أني ما بقيتش نشري العسل أبدا. وبما أنه ما بقاش ياسر للمولد نحتاجوه في الطمينة في الزريرة، قلت وعلاه لا ما نشارككمش في الوصفة. sinon السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة روتينات مدام غوزية، معاكم ام شاهر. اذا اول مرة تشوفيني ما تنسايش تدعميني بالاشتراك وتفعيل زر الجرس وخلي لي commentaire حلو كيفك انتي. sinon انا هنا درت 2 كيلو. bon، حكمت الكيلو الاول واش درت له؟ قسمته à deux، يعني نص حطيته، وكم تشوفي هنا على نار قليله اكثر من ربع ساعة وانا بالعملية هذه. قلت لكم على نار قليلة حتى نوصلوا للشكل هذا، يعني لازم السكر يذوب تماما، وهنا من الأحسن نديرو مسخون به يذوب ثم. هنا كل كيلو ديري فيه زوج كيسان تاع 220 ملي. كما شفتوني هنا درت 4 كيسان. هنا باه يكمل برك يذوب ثم. هنا بعد ما ذاب لي كملت حطيت الكيلو ونص الاخرين متبقيين. هنا ما لقيتش عندي القارص، درت غير ال tranche هذا اللي بقالي، وكملت نحرك. واذا حبيتوا اللون يكون اغمق حطوا عود تاع قرفه، وحطوا سي كعبه صغيرة خلاها قد حبه تاع الحمص، شب، ما شب، هاي والله شب، شبوا عليه باه ما يتحجرش السكر، وتحتفظي به حتى لمدة عام ولا عامين ما يصرالو والو، يقعد هو هو. هنا جيت ندير في ال test معاكم هنا بعد 10 دقائق قد قد. اذا تحبيه على نفس ال texture اللي شفتها في الفيديو المرة الاولى، parce que هذيك او كيبات وغدوه من ذاك عاد سربيته في ال boîte هنا. sinon اذا تحبيه عاقد اكثر من هاك زيدي 5 دقائق، يعني 12 دقيقة حتى 15 دقيقة. شوف الله يبارك الكمية اللي درتها لي. هنا ما كانش عندي الشب donc ما درتش، بصح من الاحسن ادير الشب خير وخير. هنا جيت نطيب معاكم الزريره للمرة الالف ولا نطيب فيها، جاتني عليها واحد الحالة مش normal. جيت نديرها معاكم بالعسل هذاك اللي طيبته. درت قد الزبدة قد العسل وانا عيني ميزاني. sinon تقدري ديري كيلة زبدة مع كيلة عسل ناقص صباع، وديري معاها 2 كيلات نتاع زرير باه تجيك كيما هاك وما تجيكش ثقيلة ياسر. عبنا باللي الكعبة تاع الدقيق اصلا تشرب، donc تجيك قد قد بالكيل اللي عطيتهولك. بالنسبة للزرير كاين اللي يقولها بسيسة وكاين اللي يقولها روينة، كل واحد كيفاش يقول لها. احنا نقول لها زريرة النافس ولا طمينة. شاهدكم في الجنة ان شاء الله. هنا وصلت لنهاية la vidéo، مبقى لي غير نقول لكم نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. اذا اول مرة تشوفي القناة ما تنسايش تدعميني بالاشتراك وتفعيل زر الجرس و commentaire احلو كيف كنتي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.